أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون محزون أسمائك يا رب الرحمن يا رب الرحيم يا رب الملك يا رب القدوس يا رب السلام يا رب المؤمن يا رب المهيمن يا رب العزيز يا رب الجبار يا رب المتكبر يا رب الخالق يا رب البارئ يا رب المصور يا رب الغفار يا رب القهار يا رب الوهاب يا رب الرزاق يا رب الفتاح يا رب العليم يا رب القابض يا رب الباسط يا رب الخافض يا رب الرافع يا رب المعز يا مالك القدوس يا علي يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس يا حي يا قيوم يا على كل شيء قدير. اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم القاك فيه يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى القاك. اللهم صل سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين وصل على سيدنا محمد وآله
وسلم في الآخرين. وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون محزون أسمائك يا رب الرحمن يا رب الرحيم يا رب الملك يا رب القدوس يا رب السلام يا رب المؤمن يا رب المهيمن يا رب العزيز يا رب الجبار يا رب المتكبر يا رب الخالق يا رب البارئ يا رب المصور يا رب الغفار يا رب القهار يا رب الوهاب يا رب الرزاق يا رب الفتاح يا رب العليم يا رب القابض يا رب الباسط يا رب الخافض يا رب الرافع يا رب المعز يا مالك القدوس يا علي يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس يا حي يا قيوم يا الله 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 يا رحمن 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 يا رحيم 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 يا حي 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 يا قيوم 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 يا أرحم الراحمين أغثني إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم القاك فيه يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى القاك. الله
اللهم صل سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين، وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الآخرين، وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الملأ الأعلى